أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا اتقوا
والله لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد
وإذا وإذا البحار فجرت بسم الله الرحمن الرحيم إذا بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور عثرت بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء كلا بل تكذبون
إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم وإن وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك يوم الدين وما أدراك ما يوم يوم لا يملك